لقد تعبت، تعبت يا أمه من الصراخ والهتاف، في حين لا أحد يسمعني أو يحس بما يخالج خواطري. تعبت من الأنين والعويل في بلد رفضني حضنه، في بلد بات يومه يقاس بعدد الأزمات لا بالساعات، في بلد رفضني حضنه. ذاك الظلام اللعين سلب مني كل شيء، أبي، حريتي، مدفأتي، وكل شيء كان يعني لي في وجودي البسيط. شردني في فياف الحياة جاعلا إياي أجوب دروبها عارية من كل شيء سوى ما يغطي جسدي الواهن. وها هي في رياح الغربة تبعثرني بين ثنايا هويتي. فبينما قرينات يدرسن الحقوق ويعدن لبيوتهن ويقتتن من خيرات البلد، أجلس أنا بائسة أترقب آثارني عليهن لأتخلص من ورودي الثابلة التي شاركتني جل همومي وانكساراتي، انكسارات تنضح مني خوفا بكرا لم يتدرب قلبي على إيقاعه. أين اختفى الأمل يا أمه؟ ما عدت أستحمل، أطفئت شعلة الأمل التي ما زلت تنفتين فيها نور حلم يوم تعود فيه كراماتنا إلى خضور قد قضى منها اليأس وطرا. هذا حال لسان طفلة لاجئة احمر خدها لشدة صقيع فصل الشتاء البارد. التقيتها ذات مساء حين زرت اسطنبول لأقول كلمتي لمن سلبوها الأمان. استوقفني ذلك المشهد، وبقدر آلامي الدفنة تجاه الشعوب المظلومة تحسرت للواقع المؤسي الذي نعيشه. وها أنا ذا اليوم جئت لعلني أحيي بكلمات ضمائر مشلولة في دهر مات فيه الإحساس وانتحر فيه الشعور وانعدمت فيه العاطفة. لأن من حق غير أن لا يستعبد وقد ولدته أمه حرا أن يصان في دمه وماله وعرضه، لا يضطهد بسبب دينه أو لونه أو عرقه، أن يكون آمنا في صربه معافا في بدنه عنده قوت يومه. من حق غير أن يعطى حرية القول ولا يحرم حقوقا تتمتع بها حتى الحيوانات في الغابات التي يحكم عليها كاسر لا يشفق على أحد. أتوق لغيري حياة هنيئة في مجتمع تحفظ فيه حقوقه الآدمية وتصان فيه كرامته الإنسانية ولا يعبث ببراءته الطفولية. أريد لغيري أن للظلم لا يخضع والذل لا يرضع ولغير الله لا يركع. أليس رب السماوات من كرمه حين قال ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فيا عالم ارحمنا، ارحمنا فما عدنا نرغب في الاستسلام للبؤس المكتوب على جبيننا. نريد أملا، نريد أمنا، نريد سلاما.